الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. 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 فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض. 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 كل يوم هو في شأن. كل يوم هو في شأن. هو في شأن. هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. كذبان كذبان नहीं كذبان. سنفرغ لكم أيها الثقلان. سنفرغ لكم لكم أيها الثقلان. سنفرغ لكم أيها الثقلان. سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض. من أقطار السماوات والأرض. من أقطار السماوات والأرض. من أقطار السماوات والأرض. فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. يا معشر الجن والإنس. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان.